المهم بدون عاطفة ونهضروا منطقيا، هذا والله ما كاين خوف في البطولة الوطنية دابا حاليا، ومن احسن اللعابه اللي دازوا هذه 20 سنة. كاع اللي لعبوا معاه كلهم اعتزلوا وهو باقي. كاين اللي كيقول لك كان كيدير وكان كيفعل، كان كيدير وكان كيفعل. شوف تبارك الله العطاء ديالو كيفاش داير، ما شاء الله عليه. هذا والله ما كاين خو دابا حاليا حتى في الرجاء، شي تعصرهم كاملين وما يخرجوش محسن متولي. كاين واحد الفئة ما غاتفقش معايا وغتقول لي دابا الا جبتي الرجاء ما غيعطيه والو، كيحسسني بحال الرجاء دابا حاليا فيها اللعابه اللي كيعطيو. هذا احسن من بزاف في الرجاء دابا حاليا، هذا احسن من ولد الشيخ اللي جبتي ولد الشيخ دابا، هذا احسن منه، وهذا يعطيه على ولد الشيخ، وهذا كويري عليه. هذا راه غيفيدك بزاف في الرجاء. انا والله ما كرهت الزيات يجيبوها 6 شهور وتستافد منه، لان عندك ال retour عندك قاصح وعندك ماتشات صعاب، وهذا غتستافد منه بزاف لان فيه واحد الميزة زوينة.